بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، السلام لجميع الجزائريين والجزائريات اللي عايشين في الجزائر وفي الخارج. أزول فلاون، أزول الجزائريين الثاني اللي عايشين في الغربة. Bonjour, je salue tous les Algériens et Algériennes qui vivent en Algérie et à l'étranger. الحديث اليوم يا خاوتي على واحد la vidéo دارها واحد الانسان، تسمى هدر على Air Algérie. قال لك بلي الجماعه هادو اللي في الانجليز، هو بالذات عايش في الانجليز، قال لك ما c'est pas une initiative، تسمى ما كاش منها، ماشي غالي ماشي رخيص المروك والاخر l'Angleterre المروك. مد l'exemple تاع easyJet. صح، easyJet حنا رحنا معاها easyJet، كاينه هادو les prix كاع، تروح الصباح والعشيه والاخر صح يزيدوا في les prix، ولا رحت صباح بكري ناقصين، ولا رحت العشيه par exemple نقولوا على 10 وروح يزيدوا les prix، هادي normal. وال bagage تخلص عليها normal. علاش؟ Parce que ي appliquer في la loi. والانسان هذا تسمى ما قلناش ما راكش فاهم ولا هادي des insultes هادو ما نديرهمش. Je suis pas niveau des insultes هادو، ما نحبطش ال débat كيما يقولوا ال niveau كيما الاخر واسمو Air Algérie. كاين problème حاجه، حتى حنا عندنا problème معاها. تسمى c'est pas un problème الاخر، الشعب كاع. علاش حنايا كيقولوا يحطوا par exemple il faut pas dépasser 25 كيلو، نهضروا الواقع، ديت 25 26 كيلو ومن بعد على بالي بلي هذاك الكيلو نخلص عليه، هايدا normal خاوتي نخلص عليه. هما لا لا، حنا نروحو نبلعطو في السيوار يا خويا، طبع معليش ما كيلو كذا. هو الانسان هذا ما يخممش la sécurité تاع الناس هذوك تاع l'avion، تدي 280 ولا 320 ولا ما يخممش. كل واحد يدي par exemple 1 kilo 1 kilo يبلعطو كاع، هاي في 320، ومن بعد في 320 كيلو تسمى زياده. كاين من بعد y aura des problèmes techniques. هذه هي. وحنا كانيت تما قال la loi 25 25. علاه easyJet والاخرين les autres compagnies نجحوا؟ على جال هادشي، dépasser تخلص، و dépasser ماشي les limites، قال 6 كيلو ولا لا لا، غير 1 كيلو، غير 80 80 800 غرام par exemple تخلص عليه. easyJet هكذا، وتدي غير ماشي تدي غير bagage واحد، bagage في يدك ما تخلصش عليه، mais كي تدي في la soute تخلص، هذه معروفة. احنا هاد الناس اللي داروا l'initiative يا خويا داروها ليك وليا وكاع الناس، كاع حتى الجزائريين اللي عايشين هنا في الجزائر ليهم قاليت. علاش؟ Parce que الجزائر المروك هضروها في اليوتيوب 3 مليون خويا، 3 ملايين. شكون اللي عنده 3 ملايين في الجزائر؟ خدام simple عنده 3 ملايين؟ غير اللي يخدموا معاهم الحكومه، policier دي 4 مليون. باش يروح المروك لازم يزير par exemple يضرب 6 mois 6 mois باش يروح المروك ب 3 مليون. هذا غير vol، راني نهضر غير le vol، تسمى لا لا l'avion. ومن بعد هدرت على l'initiative هادي اللي خروطو يا اخي، ما تسمى راك تكذب فيهم انت كي دير فيديو. ما تسمى هاد الناس اللي خرجوا 150 واحد ولا 200 citoyens algériens كاع يكذبوا، كاع كذابين. اللي خرجوا في par exemple في الالمان كاين ناس راحوا ربع عباد، كاين في الاخر في مونريال، كاين في الانجليز، في فرنسا اكثر، فرنسا اكثر. هادو كاع كذابين، تسمى كاع دي خروطو يا اخي. باش واحد يدافع على l'Algérie ندافع عليها كي تكون، انا ما نهدرش على les prix، les prix c'est à part، نهدر على l'hospitalité. كي تكون l'hospitalité خويا وما تكونش المعارف، يا لو كان يلحقوها 2000 pounds باش ما تطيحش هذيك la société. وال deuxième parce que الجزائريين اللي يخدموا تما، خليونا من في البلاد، جزائريين malgré المعارف اللي دخلوا كاع بالمعارف جزائريين، و malgré 75% وزيد نعاودها ما شويه عندهم لا l'hospitalité لا والو. شتا. اعوذ بالله من كلمة. في سوناتراك، سوناتراك يا اخي ليستا واجدة. والله يا خاوتي غير يطلعوا ناس خاطيهم كاع سوناتراك كاع، والله غير يطلعوا ناس خاطيهم ويمدوا له billet normal. وال billet شحال يسوى؟ كاش 600 6000 دينار، تسمى 600,000. شتها بعيني هذه، ماشي لا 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 لا، تسمى يبريزيو l'économie algérienne هذاك. parce que لازم نهضروا، نحطوا les points sur les i، نهضروا واش شفنا، واش صاري في البلاد. هادو الناس اللي خرجوا كيما قلت خرجوا sur leur point de vue، وانت عندك point de vue واحد اخر يا خويا. دير جماعة هادو اللي تما راحوا مع l'Air Algérie ولا يروحوا ولا دير جماعة خويا كيما هما. هذه هي الديمقراطية ولا الديمقراطية de ne pas accepter l'idée de l'autre. هذه ديمقراطية كاع الناس تهدر، وال meilleur اللي عنده les idées هذه هي، والشعب يشوف. وخونا صالح نقول لك اخويا بارك الله فيك pour la millième fois، parce que les initiatives كيما هادو ما نجمش décourager تسمع هكذا ولا على بالك كي درتي فيديو على بالك tu seras critiqué، تما يكون عندك des critiques الى اخره، وخلي الناس تهدر وما على بالكش. هذه هي. والناس هذه تاع كاين ناس يعني شفتهم يسحقوا الشهرة إلى آخره، هذه حاجة واحدة أخرى، هذه حاجة واحدة أخرى. وكي درت la dernière vidéo درت على ال RND، قال لك كانوا عندي des critiques الى اخره. انا قلت حاجه، قلت باللي ويحيى هذا ال RND هذا، parce que نبدل شوية débat، ما نهدرش غير على l'Air Algérie. ال RND هذا قلت لا فنان باباهم، ال RND وليدو، والتاج هذا تاع غول هذايا وليدو، تما جدهم كاع ال FNN وجدهم وباباهم تاع الصح كاع المخابرات الجزائريه، هما كاع اللي يديروا هكذا. راكم تشوفوا كيما في les infiltrations، الناس يهضروا. انا jamais شفت غير الضباط الاحرار اللي يمدوا avec des preuves concrètes بالدوسيات الى اخره. ما شفتش الناس انا اليومنا هذا يهضروا avec dossier الى اخره، كيما واحد السيد شتا في المغاربية كيما غزالي يهضر. وحنا وواحد السيد كان عنده un site، دوكا وعايش في الجزائر، وصح معارض، ما نقولش انا كدايا ولا، يا اخي عنده des preuves concrètes ومد ودار des dossiers في ال site تاعو، وعندي انا هذاك ال dossier على محمد هذا غزالي اللي راهو يهدر دوك، وعلى اللي يقول السي خالد نزار، سمعتوه par exemple في الاخر السي خالد نزار والسي ليك انت برك. انا نعيط له الجزار، واحد الجزائريين بسطاء يعيط له الجزار، كاع الجزائريين عيطوا له الجزار، وانت عيط له سي نزار ولا سي، parce que la politique كيما نقولوا la politique du papillon هذه هي. وحطيت la démission، ما حطيت la démission لا والو، خرجوك oui حطيت la démission تاع ماذا بك تولي الحكم. ودوك كي عندكم des clans راكم تضربوا، وهذا الشعب مرك عندها مده. وعبد الحميد الله يرحمه عبد الحميد مهري هدرها عليكم، وهذه هي ما تبلعطوا حتى واحد، عينا ما تبلعيت هذا. وهذه ماشي politique، هذه واش شفناه انا هدرناه. وال RND هدايا واحد كتب لي يعني ترجع له ال RND حمدو يحيى من جاوه دراهم، دراهم تاع الشعب الجزائري، هذا ما نقول لك دراهم تاع الشعب الجزائري تاع ال citoyen algérien. وقلت je défie تاع ال RND كل واحد كي كانوا député ولا كان maire، نمد واحد برك un exemple، شهاب صديق كان maire تاع بلدية القبة، وراه sénateur archi milliardaire، زيد نعاودها c'est un archi milliardaire تاعكم ال RND، كان والو ما عنده والو، يديكلاريو لنا شحال واش عندهم، تقولونا برك كاع les députés دوك هادو الجدد القدم يقولونا واش عندهم. هذا ما نهضر. وهذه تاع الحركة التصحيحيه، واش تصحح؟ واش تصحح يا خويا؟ سراق يجيب سراق، هذه هي معروفه، هذه هي. و يا خوتي نقول لكم السلام عليكم و à la prochaine ان شاء الله.